السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. برحب بكم أعزائي المشاهدين في كل مكان. مع كل صورة جديدة لتلسكوب جيمس ويب بنشوف الكون في صورة جديدة وتفاصيل جديدة بتضيف معلومات جديدة عن نشأة المجرات والنجوم والكواكب. وشفنا ده في الصورة الخمسة الأولى اللي أعلنت عنها وكالة ناسا في 12/7/2022، واللي عملنا فيديو عنها واللي ممكن تشوفوه من خلال الرابط في صندوق الوصف أو من خلال الآي اللي هيظهر في أعلى الفيديو. والصورة الجديدة اللي أعلنت عنها وكالة ناسا كانت لمجرة عجلة العربة كارت طويل، وهي أكثر إثارة من سابقها. وسبق ورصدت هذه المجرة بتلسكوب هابل، لكن المجرة الدرامية كانت محاطة بالغموض بالنظر إلى كمية الغبار التي تحجب الرؤية. والصورة الجديدة لتلسكوب جيمس ويب ساعدت العلماء في وضع تصور لما حدث لهذه المجرة حتى أصبحت على الوضع الذي عليه الآن. في فيديو النهارده هنتكلم على مجرة كارتويل، وهي اللي أضفت صورة جيمس ويب ومقارنة بينها وبين صورة تلسكوب هابل. بس قبل ما نبدأ ادعمنا باشتراكك في القناة وفعل زر الجرس عشان توصلك إشعارات بالفيديوهات الجديدة. في البداية هنرجع بالزمن لورا حتى عام 1941، عندما اكتشف العالم الفلكي السويسري فريدز زويكي مجرة عجلة العربة، وهي مجرة عدسية تبعد عنا حوالي 500 مليون سنة ضوئية. والمجرة العدسية أو المحدبة هي نوع من المجرات قدسية الشكل، ويبدو تكوينها بين المجرة الإهليجية والمجرة الحلزونية. هذا التصنيف يعتمد على شكل المجرة أكثر من تفاصيل طبيعة تكوينها، ويمكن وصف المجرة المحدبة بأنها مجرة حلزونية فقدت مادتها الغازية بحيث لا يتجدد تولد النجوم فيها، ولهذا يحوي ذلك النوع من المجرات نجوما طويلة العمر ويكثر فيها الغبار الكوني بالقرب من حوصلتها المركزية. والنظرا لقلة وضوح أذرعها يصعب التفريق بينها وبين المجرات الحلزونية. وتوجد مجرة كارتويل في كوكبة معمل النحات، ومظهرها يشبه إلى حد كبير مظهر عجلة العربة، ويبلغ قطر المجرة نحو 150 ألف سنة ضوئية، أي أنها أكبر بقليل من مجراتنا درب التبانة. المجرة تحتوي على الكثير من النجوم النيوترونية والثقوب السوداء، مما يتسبب في إصدار الكثير من الأشعة السينية. ومجرة كارتويل الكبيرة هي العضو المهيمن في مجموعة مجرات كارتويل، والتي تتكون من 4 مجرات حلزونية مرتبطة مع بعضها ماديا. في البداية كانت مجرة كارتويل مجرة حلزونية عادية مثل مجرتنا، قبل أن يحدث لها عملية تصادم عالي السرعة مع مجرة أصغر منها غير مرئية في هذه الصورة قبل 200 مليون سنة. ومن المحتمل أن يكون هذا التصادم قد حدث لها في المركز، لذلك كان تصادم عنيف، حيث تسببت قوة التصادم في خلق موجة قوية من الغبار والغاز، واجتاحت الموجة المجرة بأكملها، مما أدى إلى ولادة نجوم جديدة حول المجرة. وهذا ما يفسر اللون الأزرق حول المجرة. يعتقد بعض العلماء إلى أن هذا الشكل الغريب الذي تبدو عليه المجرة هو مرحلة تأتي بعد تصادم المجرات، وسوف تتخذ شكلها الحلزوني بعد ملايين السنين. يلاحظ أن هيكل مجرة عجلة العربة معقد للغاية ومضطرب بشدة. تتكون عجلة العربة من حلقتين: الحلقة الخارجية الزرقاء، وهو موقع التكون الأضخم المستمر للنجوم في المجرة بسبب انضغاط الغاز والغبار، والحلقة النووية الصفراء الداخلية التي تحيط بمركز المجرة. كما توجد أيضا حلقة من الغبار الممتص الداكن في الحلقة النووية، وتوجد عدة أذرع تربط الحلقة الخارجية بالداخل، ويفترض أنها تعمل على إصلاح الأذرع الحلزونية بعد الاصطدام. مقارنة بين صورة تلسكوب هابل وتلسكوب جيمس ويب لمجرة عجلة العربة. بالنسبة لصورة تلسكوب هابل، حيث ينظر هابل في الأطوال الموجية المرئية للضوء واللي بيحجبها الغبار والغاز في الغالب، فلا تظهر الكثير من المجرات والنجوم التي في الخلفية ذات المسافات البعيدة والضوء الخافت، كما لا تظهر النجوم وتفاصيل المجرة من الداخل بوضوح. أما صورة تلسكوب جيمس ويب الذي يستطيع بأجهزته العلمية وكاميراته النير كام والميري رصد الأطوال الموجية الموجودة في الجزء المتوسط من المجال تحت الأحمر، حيث يستطيع اختراق الغبار والغاز الكثيف. وكشف صورة ويب عن تفاصيل جديدة حول تكوين النجوم والثقب الأسود المركزي للمجرة. وقد استطاع ويب رصد صورة واضحة للمجرة حيث نواتيها الساطعة التي تحتوي على قدر هائل من الغبار الساخن المثالي لتكوين النجوم. وباستخدام كاميرات الأشعة تحت الحمراء رصد النجوم الشابة، وحيث تمتد الحلقة الخارجية لحوالي 440 مليون سنة منذ الاصطدام، وهي مليئة بتكوينات النجوم والمصاعدات الأعظمية أي ولادة وموت النجوم. وتصطدم الحلقة الخارجية المتوسعة بمزيد من الغبار والغاز المحيطين بها، وتظهر مجرة كارتويل مع مجرتين صغيرتين مصاحبتين لها بصورة واضحة، كما تظهر في الخلفية الكثير من المجرات والنجوم البعيدة. وتوفر الصورة الحديثة لويب رؤية جديدة لكيفية تغير مجرة عجلة العرب على مدى مليارات السنين، وذلك بفضل قناتي النيركام والميري. وكنا عملنا فيديو عن مكونات تلسكوب جيمس ويب وأجهزته العلمية، هسيب لكم الرابط بتاعه في صندوق الوصف عشان تشوفوه، أو من اللينك بتاعه اللي هيظهر فوق في الآي. تنظر كاميرا الأشعة تحت الحمراء القريبة النيركام المصور الأساسي للويب في نطاق الأشعة تحت الحمراء القريبة من 6/10 مايكرون إلى 5 مايكرون، وترى أطوال موجية من الضوء يمكن أن تكشف عن عدد أكبر من النجوم أكثر مما يلاحظ في الضوء المرئي، وذلك لأن النجوم الفتية التي يتشكل الكثير منها في الحلقة الخارجية
تكون أقل غموضا بسبب وجود الغبار عند ملاحظتها في ضوء الأشعة تحت الحمراء. وفي هذه الصورة يتم تلوين بيانات النيركام باللون الأزرق والبرتقاني والأصفر. وتوجد في صورة المجرة العديد من النقاط الزرقاء الفردية، وهي عبارة عن نجوم فردية أو جيوب تشكل النجوم. وتكشف كاميرا النيركام أيضا عن الاختلاف بين التوزيع السلس أو شكل مجموعات النجوم الأكبر سنا والغبار الكثيف في اللب، مقارنة بالأشكال المتكتلة المرتبطة بمجموعات النجوم الأصغر سنا خارجها. وللحصول على تفاصيل أدق عن الغبار الذي يسكن المجرة، استخدم ويب بكاميرا الأشعة تحت الحمراء المتوسطة الميري. وبيانات الميري ملونة باللون الأحمر في هذه الصورة المركبة. يكشف عن مناطق داخل مجرة كارتويل غنية بالهيدروكربونات والمركبات الكيميائية الأخرى، وكذلك غبار السيليكات مثل الكثير من الغبار على الأرض. تشكل هذه المناطق سلسلة من القضبان الحلزونية التي تشكل أساسا الهيكل العظمي للمجرة. تظهر هذه الخطوط في ملاحظات هابل السابقة الصادرة في عام 2018، لكنها أصبحت الآن أكثر بروزا في صورة ويب، ولاحظ هذا أيضا في المجرة المجاورة. ويظهر في صورة كاميرا الميري مركز العجلة التي تضيء بشكل ساطع، والتي على الأرجح بسبب الانبعاثات من المادة الساخنة تسقط في ثقب أسود مركزي ضخم. كما يوجد جسم ساطع في الحلقة الخارجية، ويعتقد أنه ثقب أسود آخر جائع وليس نجم. ودي صورة كانت رصدت لمجرة عجلة العربة في أطراف الضوء المختلفة: الأشعة السينية، والأشعة فوق البنفسجية، والأشعة المرئية، والأشعة تحت الحمراء. تجمع الصور البيانات من 4 مراصد فضائية مختلفة. الصورة المصغرة الأولى على اليمين من مرصد شاندر الأشعة السينية، وتظهر باللون الأرجواني. الصورة المصغرة الثانية لمستكشف تطور جالاكسي الأشعة فوق البنفسجية، وتظهر باللون الأزرق. والصورة الثالثة من تلسكوب هابل الفضائي للضوء المرئي، وتظهر باللون الأخضر. أما الصورة المصغرة الرابعة والأخيرة لتلسكوب سبيتزر الفضائي الأشعة تحت الحمراء، وتظهر باللون الأحمر. وأخيرا قالت وكالة الفضاء أن الملاحظات تظهر أن مجرة كارتويل ما زالت في مرحلة انتقالية للغاية. وأضافت أنه بينما يعطينا تلسكوب جيمس ويب لمحة عن الحالة الحالية لمجرة كارتويل، فإنه يوفر أيضا نظرة ثاقبة لما حدث لهذه المجرة في الماضي وكيف ستتطور في المستقبل. يا ترى أي صورة من صور تلسكوب جيمس ويب اللي عرضتها وكالة ناسا حتى الآن كانت الأروع والأجمل؟ يا ريت تشاركونا برأيكم في الموضوع ده. وبكده نكون وصلنا لنهاية الفيديو. أدعوكم للاشتراك في القناة وتشوفوا الفيديوهات القديمة، وإن الفيديو أعجبك اضغط لايك وشير. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.